السلام عليكم يا شباب. ناس كتير جدا بتسألني عن اسم القناة SSS Simultaneous AS. ايه يا عم احمد الاستاد ديت كلها؟ احنا مش فاهمين حاجة من اسم القناة. في الحقيقة يا صديقي، اسم القناة بيشرح الغرض منها وهو التدريب على مهاراتي التحدث والاستماع، والاختصار بتاع جملة Speak Smart Series Simultaneous جنب منها اسم مقدم المحتوى AS. اسم كبير جدا، فانا بدل ما اكتب كل ده اختصرته ليه SSS Simultaneous AS. والمعنى ببساطة هو سلسلة النطق الفوري الذكية، وجنب منها اسم مقدم المحتوى احمد سالم اللي هو انا. اي اس. وازاي بقى الاسم ده يا عم احمد بيشرح الغرض من القناه؟ بكل بساطه لانه جمع المهارتين دول مع بعض، وهما مهاره التحدث ومهاره الاستماع. متنساش تربط الحزام عشان عندنا رحله جديده النهارده. بس الغرض من القناه ان انت بدل ما تنطق كلمه لوزر بالشكل ده لوزر. تنطقها بالشكل ده وتتعلمها من اهل اللغه. لوزر. يلا نبدا. تعلم انجليزي من البوكس. ايوه يا صديقي، انت قلت العنوان صح. بص، لو انت من سن 17 ل 20 زي حالتنا كده، فحرفيا انت عايش في ماتش ملاكمة 12 جولة، جولة مع اهلك وجولة في الكلية او في المدرسة وجولة كبيرة جدا مع نفسك، وانت بتقرر هتذاكر فيزياء الاول ولا رياضة. فالحياة عبارة عن ماتش ملاكمة. ايه القرف ده بقى؟ ما ينفعش كده يا اخي، في راجل يعيط ليه يعني؟ وفي مصطلحات كتير جدا الأجانب بيستخدموها في حياتهم اليومية شبه حياتنا بالظبط، بتعبر عن حاجات كتير جدا. ومن هنا جات لي فكرة الفيديو ديت، إن احنا نتعلم المصطلحات اللي هم بيستخدموها في الملاكمة. جاهز؟ يلا نبدأ. وأول جولة معانا يا شباب، قصدي أول مصطلح معانا يا شباب، وهو knock yourself out. يعني اتبسط، يعني عيش حياتك. مش فاهم ايه اتبسط، ايه عيش حياتك دي؟ والنهارده الخميس، في ايه؟ في ايه؟ لما تبقى قاعد انت وواحد صاحبك في الكافيه، وهو يقول لك انا عايز اشتري لاتيه بالكراميل وشويه نوتيلا كده على الوش، وسعرهم اصلا اكتر من مصروف في الاسبوع، فانت بتقول له يا عم ماشي اطلبهم، بس انت قاعد تخلص مصروفك، فيقول لك يا عم ان شاء الله معانا حد حوش، بتقول له يا عم ماشي اتبسط. knock yourself out بتتقال كتير جدا في الملاكمه، وبرضه بتتقال كتير جدا في الحياه اليوميه. تعال نشوفها. yourself out. Knock yourself out. Knock yourself out. Knock yourself out. انت صاحبك اللي بيتهزق على طول من الشله، بيتهزق من المدرس، بيتهزق من الدكتور في الجامعه، بيتهزق، فانت تقول له يا اسطى بطل تعيش دور الضحيه، ما تخليش الناس كلها تهزقك كده. تقول له get off the ropes، يعني ما تعيش دور الضحيه، فك نفسك من الزنقه اللي انت فيها دي، ما تسيبش نفسك كده، ما ينفعش تبقى كده، ما ينفعش تخلي الناس كلها تهزقك. اهو get off the ropes يعني فوق لنفسك، وما تسيبش الناس كلها كده ايه تهزقك، ما تبقاش هزق. get off the ropes. تعال نشوف ازاي الاجانب بيستخدموه. Get away from the rope! Get off the rope! Get away from the rope! Get off the rope! Get away from the rope! Get off the rope! Get away from the rope! Get off the rope! Get away from the rope! Get off the rope! عارف انت لما الحياة حرفيا تعصرك، يوم صعب جدا يعدي عليك وانت حرفيا خلاص ما انتش قادر. شفت مواقف كتير جدا، اتعاملت مع ناس كتير جدا، فانت حرفيا في اليوم ده على اخرك، فتروح البيت تحكي لوالدك او لوالدتك، تقول لهم ده انا شفت النهارده يوم استغفر الله العظيم. فوالدك يقول لك يا ابني roll with the punches، يعني خليك راجل كده وتواكب مع الظروف. roll with the punches يعني خليك مرن كده وتعامل مع الظروف، ما تسيبش نفسك كده. تعال نشوف ازاي الاجانب بيستخدموا roll with the punches. Roll with the punches. Tomorrow's another day. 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 And roll with the punches. Roll with the punches. And roll with the punches. Roll with the punches. Roll with the punches. By rolling with the punches, baby! By rolling with the punches, baby! By
rolling with the punches, baby. By rolling with the punches, baby. By rolling with the punches, baby. By rolling with the punches, baby. By rolling with the punches, baby. عارف انت لما تبدأ تتعلم انجليزي او تبدأ تنزل جيم، بس انت تشتغل على نفسك اسبوع 2 3 في الاول اللي هو الحماس بتاع البدايات ده، ولكن تيجي بعدها تقول خلاص انا مش عايز اكمل، فتلاقي حد بينصحك ويقولك go the distance، كمل للاخر، مفيش حاجة اسمها انا فقدت الشغف، لا لازم تكمل للاخر. go the distance يعني ما تسيبش نفسك كده وكمل للاخر، حتى لو انت بتزحف كمل للاخر. go the distance. تعال ازاي نشوف الاجانب بيستخدموها ونتعلم منهم. Oh, the distance. Oh, the distance. Oh, the distance. Oh, the distance. Go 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 the. Oh, the distance. Oh, the distance. Oh, the distance. Oh, the distance. Go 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 the. عارف انت لما تكون في حصة وبتكتب فيها كتير، او لما تكون مثلا في الكلية والدكتور هيختارك عشان خاطر تجاوب في السكشن وفجأة الجرس يضرب، فتقول الحمد لله مش هيختارني، الحمد لله الحصة خلصت، الحمد لله المحاضرة ديت خلصت، الحمد لله أنا تم إنقاذي بواسطة أو تم إنقاذي من قبل الجرس، بفضل الله الجرس ضرب. تعالى ازاي نشوف الأجانب بيستخدموا الجملة ديت وهي saved by the bell. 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 Saved by the bell, baby. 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 المصطلح اللي معانا بعد كده وهو throw in the towel، وما تترجمهاش ترجمة حرفية، مش معناها يرمي الفوطة، مش بالمعنى كده. هو لعيبة البوكس لما بيبقوا خلاص تعبوا من التدريب أو جابوا آخرهم من أي حاجة فبيستسلموا فبيرموا الفوطة، فاحنا بنقول بيرمي الفوطة يعني بيستسلم. بدأوا يستخدموها في الحياة العملية عندهم على إنها يستسلم، throw in the towel يعني يستسلم. فتعالى نشوف ازاي هما بيستخدموها، وعلمني اللغة من أهل اللغة. When do you throw in the towel? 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 Throw in the towel now, love. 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 You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when you're. You do not throw in the towel when. وبعد كده هنيجي لسؤال الحلقة، اسمع وقول لي انت سمعت ايه تحت في التعليقات. He's hit us below the belt. Golly. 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 بس كده يا شباب احنا كده خلصنا. لو عجبكم المحتوى متنسوش الدعم، وقولوا لي لو حابين نكمل في سلسلة المحادثة اليومية ولا نبدأ سلسلة جديدة، وتحت في صندوق الوصف هتلاقيني سايب لك ملف PDF فيه الجمل والمصطلحات اللي احنا اتعلمناها النهاردة. وبس كده، سلام.